Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La réussite mathématique de la 5e année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une leçon de l'unité didactique numéro 3, donc sur demande d'un parmi les participants de la chaîne. Donc on a la leçon d'aujourd'hui, c'est les parallélogrammes, losange, trapèze, périmètre et R dans la page, donc c'est la page 51. Donc la page 51. Donc nous avons la page 50, 51, 52. Donc aujourd'hui, on va voir la page 51. Donc on passe à la page 51. Donc avant de passer à l'exercice numéro 4, donc ici nous avons un parallélogramme. هنايا بطبيعة الحال هادو ce sont les propriétés وهادو pour calculer l'aire et le périmètre. donc هذا الدرس هذا باش يتضبط في الرياضيات بطبيعة الحال ديال لي périmètres et les aires. donc il faut donc جوج حوايج مهمين الى l'exercice ديال البيريمتر وديال لير. الا بغى التلميذ يتحكم فيه خصو يضبط جوج حوايج هما الخصائص وكذلك العلاقات اللي كتحسب ليا المحيط والمساحه وشنو كنحتاج فيها. مثلا بالنسبه للباراليلوغرام دونك خصني نكون عارف بان لي دو كوتي اوبوزي سون باراليل اي سون ايغو وعندهم لا ميم لونغور. اذا هذا وهذا سون باراليل وعندهم لا ميم لونغور، هذا كذلك وهذا ils sont parallèles وعندهم لا ميم لونغور. لي دياغونال سو كوب اون لور ميليو، يعني الاقطار كتلاقى في المنتصف. لي زونغل اوبوزي سون ايغو. اذا مثلا هذه وهذه عندهم لا ميم ميزور وهذه وهذه عندهم لا ميم ميزور. اش لا هوتور غولاتيف ا لا باز. اذا هنا فاش كنبغي نحسب لا سيرفاس سورتو لا سيرفاس لير نتاع واحد لو باراليلوغرام خصني نكون عارف لا باز وعارف لا هوتور ايكيفالونت ولا ريلاتيف. دونك هادو هما لي بروبريتي نتاع الباراليلوغرام. دابا الا بغيت نحسب انا البيريمتر نتاعو شنو كنجمع لي دو كوتي كنملتيبلي بار دو. بالنسبه للير عندنا كنضرب لا هوتور فوا لا باز. اذا هذا اللوزونج. بالنسبه للوزونج عاوتاني عنده لي كوتي كلهم سون ايغو، لي كوتي اوبوزي سون باراليل، لي زونغل اوبوزي سون ايغو، لي دياغونال سو كوب اون لور ميليو زائد ils sont perpendiculaires، يعني الاقطار متعامده. وعندنا اون غروند دياغونال وواحد لا بوتيت دياغونال ولا لو ديامتر ولا. دونك هنا le périmètre du losange. donc الا بغينا نحسبوا اللوزونج نحسبوا المحيط نتاعو كنضربوا لو كوتي في 4 حيت عنده نفس لو كوتي. ولا بغينا لير كنضربوا لا بوتيت دياغونال فوا لا غروند دياغونال ملتيبلي بار 2. بالنسبه للترابيز عاوتاني هادو هما الخصائص نتاعو. دونك الترابيز عنده جوج ديال لي كوتي باراليل ضروري، ثم عنده اون غروند باز و اون بوتيت باز وعنده لا هوتور ريلاتيف. دونك باش نحسبوا لو بيريمتر خصنا نحسبوا لا سوم ديال الاضلاع لان الاضلاع مختلفه. لير دو ترابيز كنضربوا كنجمعوا لا بوتيت باز مع لا غروند باز وكنضربوا في اش ونديفيزيو بار 2. دونك هادو سو سون دي بروبريتي اللي خص المتعلم يضبطهم الا بغى يحسب بطبيعه الحال لو بيريمتر اي لير. Donc d'abord, on passe à l'exercice. Donc ABCD est un rectangle tel que. Donc هذا مستطيل بحيث عندنا AB كتساوي 6. هنا on va écrire donc AB est égal à 6 cm. AD est égal à 3. هنا عندنا في العرض la largeur 3 cm. AM est égal à 4. إذا من هنا لهنا عندنا 4 cm. CN
est égal à 4 ومن هنا لهنا عاوتاني عندنا 4. لاحظتوا فاش كنحطوا المعطيات على الشكل مفاسيليت لا طاش، كنسهلوا الامور باش المعطيات كتكون هنا متراكمه ما كنقدروش نتحكموا فيها، ولكن ملي كنحطوها بهذه الطريقه هذا هنا كنسهلوا علينا الامور. دونك دابا غولي avec la règle les points M et N. Donc غادي نربطوا دابا بين M و N en utilisant la règle. Donc غنربطوا entre le point M et N. دونك هنا الا ربطنا بين M و N شنو غادي نلقاو؟ دونك غنلقاو هذا الشكل هذا. لا كيستيون qu'obtiens-tu؟ شنو حصلتي؟ علاش حصلتي؟ qu'obtiens-tu؟ دونك nous avons obtenu deux trapèzes. حصلنا على جوج ديال لي ترابيز اللي هما شبه منحرف الاول والثاني اللي هما AMND وعندنا MBCN. Colorie en bleu le périmètre du trapèze AMND. إذن لو ترابيز AMND غادي نلونو لو بيريمتر يعني المحيط نتاعو، غادي نلونو المحيط نتاعو باش بالأخضر. دونك غندلونوه بالأخضر، يعني لو كان ما رسمتش هذاك بالأحمر أفضل، ولكن سي با غراف غادي نعاودو عليه. دونك دابا شنو كنلون هنا؟ هذا هو لا نوسيون ديال المحيط، المفهوم ديال المحيط. شنو هو المحيط؟ خط. دونك المحيط ما هو الا خط طول. دونك باش من بينما المساحه لا، المساحه سي اون سيرفاس، سي اون سيرفاس. دونك ها حنا درنا جاوبنا على لا كيسيون كولوري AMND اي كالكول لو اون مليمتر. اذا شنو نكالكوليو؟ كالكول على من كيعود الضمير لو، على من كيعود على البيريمتر. اذا مني درنا خط على البيريمتر غادي نحسبوه، ولكن غادي نحسبوه باش بالمليمتر. هو غادي نخرجوه في البدايه بالسنتيمتر، ولكن غادي نعاودو. اذا شنو الطرابيز؟ شنو هو المحيط نتاعو؟ داكور. دونك هنا كاين ان بروبليم، ما عطاوناش ام ان، ما عطاوناش ام ان. دونك كيس كون فا فير؟ دابا ندير واحد لا فيريفيكاسيون، نشوف واش عندنا هنا 2 سنتيمتر. دونك هنا ما عندناش 2 سنتيمتر. نشوفوا هادي شنو تعطينا. دونك فيها 3 سنتيمتر. دونك اش غادي نديرو؟ غنعتبروها باش ما نوقفوش ليكزيرسيس، غادي نعتبرو هاد لا ديستانس، لان هاد لا ديستانس ضروريه باش نحسبو الاخر. دونك غنعتبروها 3 سنتيمتر. يعني حنا غنديرو المعطى، ما عطاوناش واحد المعطى بطبيعه الحال. اذا غنعتبروها 3 لان ضروري باش غادي نعرفو شحال الاخر. دونك هنا فوالا. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ بي ايت ايغال. دونك بي ايت ايغال شحال عندنا في المحيط؟ اذا غنبداو من هنا عندنا 6 بلس هادي خديناها 3 من عندنا، بلس هنا شحال عندنا؟ هنا من هنا لهنا ا بي عندنا 6 ومن هنا لهنا 4. اذا شحال بقات هنا؟ 2 سنتيمتر. اذا زائد 2 زائد 3. واخا دابا هادي ما يمكنش تكون 3 مع هادي 3. دونك هذا هو دابا البروبليم، هادي راه كتكون اكبر من هادي. دونك هنا التمرين الصراحه ديرونجانا غنديرو فيها 3 ونص. دونك غنديرو فيها 3 سنتيمتر فاصلة 5. عندنا طريقه باش نحسبوها، ولكن ماشي ديال الاداء، ماشي ديال الخمس ابتدائي. كيمكن نستعملو هنا مبرهنات فيثاغورس، ولكن ماشي ديال هذا، ماشي ديال الاخر. دونك هنا 3 هادي نعتبرو فيها 3 وهادي 2. دونك هنا شحال تعطينا؟ دونك الا بغيتو نديروها دونك 3 أس 2 زائد جذر 13. دونك هادي مستوى عالي، ما غاديش نحنا نهضروا على جذر 13 وحنا كنتكلموا على الخمس. اذا كاين ان بروبليم في التمرين ماشي مشكل. دونك كيوقع هادشي. دونك 3 زائد 3 6 و 6 12. دابا هادي صافي خدينا فيها 3 ونص هادي. دونك دابا 6 و 3 الحق هي هادي، ولكن سبا قرب بحال. دونك 8 14 ونص. دونك 14.5 سنتيمتر. الا بغيناها بالمليمتر غتعطينا 145 مليمتر. دونك هاد التمرين حنا خرجناه ولو فيه ان بتي بروبليم. يلا ندوزو دابا
la deuxième question. Colorie en vert l'aire du trapèze MBCN. MBCN. Donc, l'aire, بطبيعة الحال كنضربو لو diamètre الكبير كنزيدو عليه لا عفوا لا باز الكبيرة زائد لا باز الصغيرة ملتيبليي بار اش ديفيزي بار دو. شكون هي لا باز الكبيرة هنا؟ هي هادي لا باز الكبيرة. شحال الطول نتاعها؟ 4 سنتيمتر. ولا باز الصغيرة 2 سنتيمتر. والارتفاع فيه 3. إذا هنا المعطيات كلها واجدة. عندنا هنا 3 وعندنا هنا لا باز الصغيرة 2 و4 في الكبيرة. إذا 4 زائد 2 ملتيبليي بار 3 ديفيزي بار 2. إذا عندنا 2 زائد 4 6. 6 إلا ضربناها في 3 كتعطينا 18. 18 إلا قسمنا على 2 كتعطينا 9. إذا 9 سنتيمتر كاري. كومبار لي بيريمتر اي لي زير دو سي دو ترابيز. بيان سور غادي يكونوا بحال. علاش؟ لأن باينة عندهم لا ميم بوتيت باز و لا ميم كروند باز و عندهم هاد الضلع مشترك و عندهم لا ميم اوتور. دونك ils ont les mêmes. Donc ils ont les mêmes périmètres et les mêmes aires. عندهم نفس البيريمتر ونفس المحيط. إذن هذا كل ما يتعلق بهذه الحصة حول لا باج 51 concernant les paires et les périmètres, l'unité didactique numéro 3, la réussite mathématique, CM2.